فيديوهات امسحه. شو بك؟ حسستني صاحبي. Sorry. في شيء حاسس انه fake كثير اول شيء. ايه يلا بنرجع بنعيد عادي عادي عادي. بس لذيذة. بدي اسمع، بدنا نسمع نسمع الصوت. كثير صوتنا واطي. خلينا نشوف. كانه صوتنا واطي. خوتن اللي شفتها والعدم الاحساس، ما بعرف شو بدي انزل عليهم، حنزل عليهم قنابل يا زلمة. بدي سم كنت، sorry sorry stop stop، كنت بدي سم. Man والله كانت اباتشي يعني شيء قوي يعني وحماس وكذا وهيك، يعني شو اللي زعجك بالموضوع؟ لا والله ما عم نزل رجلي يا زلمة. والله ما كانت. طب اطلع يا زلمة. يلا عادي عادي عادي. جو. بلشنا. Man شو هاد يا زلمة؟ مليت انا اصلا من برا، من امتى نحن بنقعد؟ حاسك fake، حاسك fake تاكسي معلم. بس لا تطول كثير، عرفت علي شلون؟ انه خلص فوت باباتشي فورا، انا بعرف رد عليك تمام؟ بعدين يا زلمة فاشلين. انا ما على قصدي خيو التمثيل، نحن ما لنا بالموضوع. نحن جبنا لحن، جبنا شي شغله. يلا عندنا خلص، خلصت المباراة. هو عليك عليك بربات، هو قريب اكثر. خي عم بلش تفصل الظاهر. خلص بلشت انت already صار. لك بس الفصلان كله صار بالكاميرا بالفيديو يعني. خلاص يا زلمة ضحكني. يلا عن جد والله والله العظيم تعامل معي كانه عن جد ما في حدا ونحن قاعدين. ما بقدر. لانه لحد الان العالم تسالني عمين اباتشي، فما راح اقول نهائيا. طيب شو اللي صار؟ ولا شيء. ولا شيء ولا شيء. شو هاد؟ هذا الفيديو بدي اياه. شو صار؟ سيرتي. هذا الفيديو ما تمسحه. شو بك؟ حسستني صاحبي. Sorry. عن جد اسفين، ليك بلشين على صوت. لك راسي صار. خرا عليك. صح؟ طب ليه؟ حس راح يطلع شيء في بندي. ثواني. 3 2. شو يعني ما بعرف بالصيني؟ بنرجع بنعيد. 我不知道。 اوه شوي شوي. 我 我 不知道。 我不知道。 يلا جاء تصوير. 我不知道. كثير مكسيكي صح؟ لا فكرة. لا يصور. لا فكرة كثير طالعة. بس كثير طالع حلو. لا. كثير كثير رواق، كثير رواق. طيب ما في داعي استعيد 我不知道؟ Okay تمام. يلا هلا انت بالصين. هلا تعال ريشو بساتيو. ارجع مصور يا زلمة. شو شو ايه تمام تمام. بلش تصوير؟ شو الكلمة كانت؟ 你会中文？ شوي شو يعني؟ شوي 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 شوي. 你 بس شو معناته؟ انت ايه 会 تقدر 中文 تحكي صيني. انت بتقدر تحكي صيني؟ لا ليش عم تحكي صيني؟ 你为什么说话中文？ صعب صعب صعب. صعب صعب. شو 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 هي كانت الكلمة القصيرة؟ القصير انه تحكي صيني؟ ايه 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 تمام، ارجعي. ايه ايه بس بس انه بنظرة ارجعي ارجعي. هلا انت بتحكي صيني؟ هالسؤال. بلا انت بتحكي صيني؟ ايه بكفي انا انت راح. لا بس باللغة الصينية لازم تقولها. طب يلا قول لي اياها. 你 你 会 ايه 你会 سهلة. 你会 你会你会 中 中 中 文 文 你会中文. عن جد عن جد 你会中文. 你会中文. ولي انا صار لي عم بصور. طب هاي اللكنة ها حفظتها، 你会 中文. 中文. ايه بس بجد على اصلي يا طيب يلا. سواء 你会中文، بس كيف انه هيك 你会中文؟ 你会中文؟ ايه 你会中文. طب خلص. ما عم حفظك رب الجملة. يلا يلا بس طلع طلع فيني نظرة. رح اطلع فيك. نظرة الاو. 你会 حسبك. حس فيني. حسك. يلا. ارجع لك الكلمة. 你会中文. لا. 你会. هلا الطريقة اللي بدي اسألها 你会中文؟ رح احاول، رح احاول. 你会中. لا تفيك. بدي اعمل بالمونتاج اقعد ادور ساعة. يلا. اموره صعبة. بربكم يا شباب. هذا صعب. عم بحاول بس اتنفس. مجد ما تطلع صوت. وقف تصوير. بس مسحها مسحها الفيديو هذا مشان لا ياخذ. هذا بلاش تسميه 你会中文. 你会中文. طلع فيني هيك نظرة انه 你会中文. طيب 你会中文؟ لا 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 فيك فيك عن الله يا زلمة. صغير صغير رح يعملوا هيك. يا زلمة. 1 مليار رح يعملوا هيك. رح نتقلع من البيت اليوم. لا يا زلمة، العربي عندك طلع بصير يا زلمة. 你会中文؟ الصبح الساعة 4 الصبح. حلو حلو وحدة. والله انا ما عينتك كل هالقد. الزلمة عم بقول لي الصيني عم بقول له منيح. حسدك. تمام بس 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 نفس. 3 2 قيمتك على لابتك. يلا بس اخذ نفس. بحس ما طلع فيني حطينا. يلا بلش موج جديد. كفر الصبي، كفر الصبي. يلا معلم انا ما بقدر، ما بقدر، ما بقدر. يلا يلا شو مع الكلمة ما بقدر. يا محمد شو ني ما عم بقدر. حاول يلا شو ني موسى س شو صعبة صعبة شو شو هي هلا ما ما انه تحط بس الحرف. فايز بالسباق. سوبر ماريو، سوبر ماريو، سوبر ماريو. أنا سايكو، أنا سايكو، أنا سايكو. كمل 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 كمل. سوبر ماريو، سوبر ماريو، سوبر ماريو. يلا بدي بيني وبين الناس هذا السبت، ماني غبي ما راح اعطيك ماني خد، ما في اي ثقة ولا اي حد، لو سلمت عليك مو معناتها اني اخذك شد. بس بس هذا اللي كنت بريدة باغضكم علي زيدوا، انا بايدي بقسم هالساحة كاني سايكس بيكو، ما حبيتوا زيدوا، كل ما حاول اني وعيكم بترجعوا بتطلبوا حالي بنيدو. لا يا سيدو بعمري ما وطيت راسي الك ولا الك من نية، بحسك ناقص كديني. لا يا سيدو ما تفكر اني عم هينك، بس عم وضح لك مقطع انه ما بحب حدا يتلزق فيني.